الكلام كومون سافا فندوبل طو خرجو لافا كيسكي دايرة في لافا الغيبا هما جناح ربعة عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاصلة كورة ولا كوفا جديد غنشوفو واحد الفونكسيون في ليكسيل واعره. شنو هاد الفونكسيون؟ هي فونكسيون ديال الصوم، ولكن ماشي بحال الصوم اللي فيت الصوم سي، يعني فيها واحد الشرط. انا نشرح لكم. مثلا انا عندي الطابلو فيه لي برودوي، عندنا الكونتيتي وعندي البري. الا بغيت انا نجمع هاد لي بري ساهله، كدير تساوي صوم، كتسيليكسيوني لي سيلول هكا، كتهبط تسد هو يعطيك لاصون. انا بغيت نعطي لاصون، نحسب لاصون ولكن عن طريق لا كونتيتي، يعني على حسب واحد الكونديسيون ديال الكونتيتي. مثلا عندي هاد لي برودوي عندي الكونتيتي، انا بغيت نجمع مثلا البري ديال دوك لي برودوي لي الكونتيتي ديالهم مثلا كبر من شي كونتيتي، مثلا 20 30 مثلا اللي بغينا. حنا كيفاش السانتاكس ديالها هي كتكتب صوم، كدير حداها نقطة وكتزيد سي وكتحل. ها هنا كيعطيك السانتاكس شنو؟ البلاج، الكريتير والسون بلاج. يعني البلاج شنو هي اللي غدير عليها الكريتير؟ هي هاد الكونتيتي. حنا بغينا على حسب لي كونتيتي يجمع لينا واحد البري ديال شي دوك لي برودوي عندهم واحد الكونتيتي في شكل. مثلا غنسيليكسيوني بحال هكا. انا بغيت الصون ديال هادوك لي كونتيتي هنا، الثاني كتجي هنا وكتدير هاد جوج هادوك العلامات وكدير حدا الكريتير. شنو بغيتي الكريتير على حسب هذا، يعني الكريتير ديال هاد لابلاج. شنو غندير مثلا كبر من 20 من 25 مثلا، ونجيو هنا ونديرو الصوم دو بلاج. هادوك الصوم اللي غنجمعو من هنا نكليكيو. شتي عطانا 1097. كيفاش دارها؟ جا شوف معايا، هاهي لابلاج جا هنا. شنو الكريتير؟ هو كبر من 25. كبر من 25 فينا. هاهي عندك هنا 45، شد لي هاد 144 ياك، وهاد 33 كبر من 25. اذا جا البري ديالها 242. بدا يجمع دابا يجمع هادي وهادي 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 وهادي. شتيهم اللي الكونتيتي ديالهم لي بري اللي الكونتيتي ديالهم كبر من 25 جمعهم لي وعطانا هاد الريزلت. يعني هادي هي لا فونكسيون ان الصوم سي ساهله مال، يعني الصوم ولكن بدي كريتير كيكونوا كانوا لينا في الكونتيتي. يعني يجمع ليا لي بري ديال لي برودوي لي الكونتيتي ديالهم كبر من 25. تقدر دير شي كريتير اخر ديال مثلا كبر من 45. شو عطاني لنا 42. شكون اللي كبر 45 هو هاد 66. اذا ندير ليا 42 ما كاين صافي، هي اللي كاين الصوم هي 42. مثال اخر كبر من 30. هاي عطاني عاوتاني نفس اللي كبر من 30. عندنا شكون اللي كبر من 30؟ 45 و 33 و 66 و 32 و 42. جمع ليا لي بري ديال هادي هادي وهادي وهادي وهادي. جمع ليا البري ديالهم عطاني هاد لو ريزلت. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم. يلا تهلاو الفيديو الجاي.